صح؟ هون في هون. ايش هذا؟ مسكين مسكين قاعد بالحمام، لا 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 ولا عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيبي سردين، رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم رح نلعب لعبة غريبة شوي شاطحة، اسمها Hunger Food. اللعبة عبارة عن شرطي بيدخل على أماكن العصابات أو بيوت العصابات ويقعد يقتل فيهم باستخدام رجله بس. بدون ما نطول أكثر، لا تنسوا ال like والاشتراك، وبس استمتعوا بالفيديو. Okay، تسلمز. الصوت عالي شوية. Okay، ايوه okay. يا اخي موسيقى. طيب ايش سوى هنا؟ ايش صرصور؟ كيف اضرب؟ دقيقة هيك بمشي. كل شو بقدر اكسر؟ لا هاي بقدرش اكسرها. هو اي كبسة الكبار بضرب فيها. طيب كيس زبالة. Okay okay، فيش عندهم فتح. Okay، كنت بكسر، بضرب الباب يعني بفتحه، مش بكسر بطير هيك. يا ساتر. طب بقدر اخذها هاي؟ بقدرش اخذها. رهيبة والله الحركات. أنا ما ضربتش الباب. طيب يا okay، هاي ردة فعل من الخوف. بقدرش اخذ اشي. طيب هون سلاح اشي هيك، بدي سلاح مع الرجل هاي. بكسرش لما اخذنا المي. رهيب. Okay الو، في واحد وراي محطوني. طيب يلا يلا بسرعة. اي كبسة الكبار هاي بتنط، بس اي كبسة ثانية يا ساتر تضرب. المشكلة one shot بس ضربة. نجمة واحد، nice. نشوف. Okay في كمان حدا. يا ساتر يا رب، يا ساتر. رهيب الطريقة. كمان واحد في كمان. ايش كمان هذا؟ ايش في اشياء نقدر نكسرها ورا الباب؟ يا ساتر كثير اجوا. طيرناهم. تمام. حركة الولد سريعة. هذا هون. Okay level كثير لمسني. في أكثر من level كمان. نروح هذا ال level الثاني. يا ساتر. ايه اعطوني سلاح. Left click to shoot. طيب لا بدي. Okay هيك برمي السلاح. Okay تمام. بقدر انا معيش غير 5 طلقات ضل. يا الله خزقت الحيط كمان الطلقة، قتلت الحيط. Okay خليه تحت رجله هذا. مش هذا هون صح؟ هون في حدا. مش هذا. مسكين مسكين قاعد بالحمام، لا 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 ولا عليه، بس معاه فرد والله. Okay nice. طب لك احسن يعني. كيف فتح باب الثلاجة؟ Okay اعطيني سلاحك. بدي اشوف لما مع واحد ايش بصير فيه. Okay العيد العيد. Okay لا والله ما هو العيد. لما يكون واحد بجرب. Okay جربش جربش. Okay. هون قوي كثير هذا. يا هلا. What؟ ايه ليش عدوني؟ عديت من اول. طيب okay فزنا. رهيبة. معي اوزي يزداي. رهيبة كيف بيستخدم الباب بطير عليه بكسر. كم واحد. ايوه كثير. والله اشتغل. متى هاي بقدر اخذها؟ لا رميت السلاح بالغلط. في سلاح ثاني. يا ساتر جاهز هذا السلاح. وين سلاح؟ اشغال فرد اوزي. يلا طلع دم، دم زهري. هون ايش في هون؟ هم طلقتين شلتهم الاثنين. كيف؟ يا ساتر مي عايش بكسره. يا احمد يا حبيبي كبساتها غريبة اللعبة. Okay level. اوه خلصناها هاي ال slums. خدنا هون ايش هاي؟ Bay View Heights. Okay يلا جو. هاي فرد. في واحد من هون. فيش حد من ورا صح؟ Nice. بقتل والله بدي اجربها. كيف قاعد يا اختي. في احد ضايل؟ وين انا ميت. ثلاثة واحد. Okay nice. هاي تتفجر هاي. والله تتفجر. شوف هاي فوق. اح اح يا غدار. Okay فزناها. يلا كمان level. الحمامات هاي جنب بعضها هيك. مش خصوصية. احترام خصوصية عندكم. ايوه انا بغسلكم. انا اسف جدا جدا. اضرب نفسي بالجزمة. Okay nice. اعطيني سلاحك. سلاحك يا طيب، وين سلاحك؟ انا معي سلاح. يا ساتر كم واحد. يي لو اني شفت هاي والله ما شفتها. طيب كيف ارقص علي؟ ارقص علي يا معفن. Okay هيك قتلتهم كلهم. انا قتلتهم كلهم. Nice. ترى هذا أول مرة بكسر البابين صح؟ لا هلا. لا هلا. سلاح في حواليك سلاح. حلو. مات ما ماتش. تقتلنيش. Okay. اوه خلاص. Feet only no. نجربها feet only اخر game. يلا نجربها بس بالرجل. غيروا من المكان. يلا بس برجلنا نجربها. قلبي ما بطوعني. okay خلص قلبي طوعني خلص. يلا جد يا ساتر، ثلاثة وشلط واحد. خلاص جد بدي احاول اكسر. okay طيب هذا هذا الكلب نايم علي. هذا الغدرة. ها بعيد طلع لسه. ارجع ارجع. okay بدي بس برجع يا شيخ. خد هذا في غيره. طارون ايش هذا؟ وين وين طريق؟ طيب ثلاثة يا ساتر، ثلاثة خلاص بس بالرجل صح؟ ايه كيف في جون نو؟ ما قتلت حدا صح؟